شباب، اليوم كالعادة والعويد رجعنا لكم بفيديوهات تيك توك نار. هذوما الفيديوهات نار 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 يا خويا نار. باهي، اول حاجة الفيديو ذي بالطبيعة كالعادة والعويد من غير مونتاج، صوروها بالتك. باهي، الحاجة الثانية الفيديوهات اللي نهبط فيهم والمحتوى اللي نهبط فيه فقط للترفيه، فقط للترفيه، مش معناه ننشر في الفساد ولا مش فساد، معناه ترفيه وكاو، معناه باش الناس تضحك شوية، بدلوا الجو شوية. معناه اش تقولوا لي بدلوا الجو معناه بحاجات كيما هيك، ما عادي، معناه للترفيه، معناه مش نقصد شيء يعني اخر. باهي، كالعادة والعود ما تنسوش هكا ال like، يهديكم ربي حطوا كال like، كي تدخل تتفرج حط like، حط like باش تاخذ من وقتك سيكوندا. باهي، نتعداو للفيديو من غير ما نطول عليكم الهدرة. let's go شباب. اليوم برشا كوارث طبيعية، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله، أستغفر الله على الآخر، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم. عارف شنو ال signal على اليوتيوب عشان نهبط فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. ايوه جاهزين. استغفر الله، استغفر الله. اخر واحدة باش تصدمكم. الترند هذا دخل في حيط ما تفهم منه شيء. جاب ربي عملوه كان الاجانب، كان عملوه العرب عاملينه هما العرب، اما كعبات مش برشا. عطيني باش نحي التريكو. لا حول ولا قوة إلا بالله، استغفر ربي الذي لا إله إلا هو.